السلام عليكم جميعا، صباح الخير. Good morning, everyone. I'm pleased to open the Dual Studies webinar, which is a joint webinar and hosted by JLN to present the JJU Dual Studies program. We at JLN, we have built a mission, a vision, and as well objectives to apply this mission, to apply the mission, and as well to reach our vision. And the dual study program core idea, it's totally aligned and parallel operating with our mission and vision at JLN. Actually, we at JLN, we are aiming to reach a point that we will have a high community effectiveness and as well efficiency, putting the utmost input within the logistics and supply chain industry. And when we just give a quick look on the dual studies core idea, it is to have actually students with a well-built academic background combined with the actual from the ground, from the field, experienced students. So by default, okay, whenever dual studies will be a major part or an important program to look for all, for, to be looked from all students and as well to be a point of interest for all businesses, then we are sure that we will have a well-qualified and a high capable workforce within the logistics and supply chain industry. So again, welcome everyone. Good morning. And now I would like to introduce Dr. Ralf Roskopf from German Jordanian University. صباح الخير and good morning and guten Morgen to all of you. It's nice to see you. It's I think all the organizers of this meeting for their engagement for the dual studies, their interest. And I hope that we will have a very fruitful meeting. As you know, the German Jordanian University is built on two missions, which is the German dimension and applied sciences. So the dual study approach actually fits very well in this university. And we are happy and we are proud to pioneer this also for the Jordanian market and higher education system. As you know, the dual studies is a very unique approach taken by Universities of Applied Sciences in Germany, and it serves the students, university, and the industry. For the students, why? Because they will be able to connect the theory that they will get in the university with their practical experience. And that will help them in both. So they will better understand the theory. They will know why they are teaching, they will be taught the theory. And from all we know, how the human brain is working and how the learning concepts will be working, this is most important to know what you're studying for. And for the university, it will increase the standard of and the quality in the lecturing halls. Because you have someone in the lecturing halls, all of a sudden he knows what you were talking about in theory and what it is applied for and what the challenges are in the practice. And most important, I think it is very well suiting the industry themselves. Why? There is no lack of human resources in Jordan, that's for sure. You can fill the positions that you have very easily, but as you know much better than me, filling the position doesn't mean that it will be effective. And to make the difference on the market, it's important to fill it with the best fitting. And if you reach out for a GGU graduate, for sure you would know that he's trilingual, he has the international experience from his German year, he is educated, applied oriented in state-of-the-art labs. He has done his industry internship in Germany and local field training in the local industry. So he's very well suited already. But if you reach out for a dual study student, there is something additional. And this is maybe helping you to make this difference also on the market. Because the ones going for dual studies, these are the students who go the extra mile. These are the best qualified, and they will be tested in the first semester, and you can test them before you actually contract them. It is about selecting them. It is about testing them then in the industry semesters, as we call it, in the summer terms. It is about binding them to your company and socializing them in that company and with the company culture, environment, spirit. And so after he graduates, you will know that he is worth your expectation, and you know exactly where to put him in your company, and he knows your company and will be an asset for you from right from the beginning. So that's at least what we expect our programs to be like and the output of our programs. And I'm glad that you have initial interest in it. And I strongly support you in anything that might be a challenge on the way there. And I leave it to the colleagues to give you the details of the program. Again, have a nice and a very fruitful meeting. Thank you very much, Dr. Ralph. Vielen Dank. شكرا جزيلا دكتور رالف. بصراحة الدكتور رالف يعني أعطانا كلمتين أساسيات غطالنا فيهم فعليا المغزى الأساسي من من الفكرة اللي انبنت عليها ال dual study program. في الأردن احنا الكل بيعرف إنه ما في عندنا lack of human resource، ما في عندنا lack من الطاقات والكفاءات اللي موجودة، ولكن لازم فعليا هاي الطاقات والكفاءات اللي موجودة بالقطاع يتم توظيفها بال position بالشركات بالقطاعات اللي فعليا الطلاب المؤهلين اكاديميا ومعاهم خبرات عملية يكونوا عم بغطوا هاي ال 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 الاحتياجات في هذا القطاع بشكل effective و efficient. شكرا جزيلا مرة اخرى دكتور رالف. حالي الان راح يكون معنا ريناد القصار، هي Dual Studies Officer، ضابط بمشروع او ببرنامج ال dual studies من الجامعة الالمانية الاردنية، وراح تحدثنا عن ال dual studies program من الفكرة الاساسية وتفاصيل عشان الكل يكون فاهم ايش كيف الفكرة انبنت وكيف فعليا هذا البرنامج عم بيشتغل من البداية مع الطالب لغاية ما ينتهي هذا البرنامج. تفضلي مشكورة انسه ريناد. شكرا مجد، مرحبا جميعا، يعطيكم العافية. بحب ارحب فيكم، بتشرف بوجودكم معنا. بشكل مبسط راح احكي ايش هو برنامج الدراسات الثنائية وكيف احنا قائمين عليه والتفاصيل كلها. اول شيء بحب ابلش من وين اجى مبدا الدراسات الثنائية وكيف طلعت فكرته. هلا هو برنامج مطبق بألمانيا من أكثر من 40 سنة ولاقى نجاح كبير هناك. والفكرة الأساسية ليش خلوه موجود بألمانيا، ألمانيا وجدت أن هناك حاجة وفي كان فجوة كبيرة بين مخرجات التعليمية واحتياجات سوق العمل، لذلك تم إيجاد برنامج يساعد على سد هذه الفجوة بشكل كبير. وهنا بلش عندنا برنامج ال dual studies. الجامعة الألمانية الأردنية بالتعاون مع ال GIZ، منظمة ال GIZ، كانوا من الرائدين والأوائل باستحداث هذا البرنامج بالأردن، وخاصة في تخصص العلوم اللوجستية التي تتفرد الجامعة الألمانية بإعطائه كتخصص على مستوى البكالوريوس. ما يميز برنامج الدراسات الثنائية وهو أنه يجمع بين المخرجات التعليمية والاحتياجات السوقية حتى يتم إيجاد شخص مناسب مستعد للانخراط في سوق العمل بشكل كبير، مكتسب لمؤهلات علمية وعملية تساعده على بناء مستقبل ومسيرة مهنية بشكل فعال أكثر. كيف يتم تطبيق برنامج الدراسات الثنائية بالنظام الجامعة عندنا؟ بيكون بالسنة الأولى والسنة الثانية والسنة الثالثة كطالب نظامي، الفصل الأول والفصل الثاني يكون في حرم الجامعة. أما الاختلاف الفعلي فهو الفصل العملي، حيث يكون هنالك تدريب للطالب في نفس الشركة لمدة 3 أشهر، 12 أسبوع، لمدة 3 سنوات. وبعد ذلك في سنة ألمانيا، وهي ما يميز الجامعة الألمانية الأردنية، يكون هنالك 6 أشهر يدرس فيها الطالب في إحدى الجامعات الشريكة للدراسات الثنائية. أما ال6 أشهر الآخرين فهو يتدرب في إحدى الشركات الألمانية. وهاي هي الخبرة اللي بتساعد الطالب أنه يكون مكتسب لخبرة international على الصعيد العالمي، الصعيد الدولي نحكي، وكمان يكون أنه هو طالب دراسات ثنائية، فهو بيجمع بين الخبرة، بين الخبرة العملية في سوق الاحتياجات الأردنية، وكمان الخبرة في شركات عالمية، فهو يكون مرشح للانخراط في سوق العمل بشكل أكبر، ويكون عنده المقدرة لجميع التحديات اللي ممكن تواجهه في المستقبل. حالياً كيف الآلية اللي بنشتغل فيها على برنامج الدراسات الثنائية؟ بيكون عندنا عقدين، عقد بيجمع الجامعة الألمانية الأردنية مع الشركة، وعقد بيجمع الطالب مع الشركة. يحق للشركة اختيار الطالب بناء على معايير هي تحددها. احنا بنختار الطلاب المستهدفين عندنا طلاب سنة أولى، هم بيكونوا ملتزمين ومتحفزين لهذا البرنامج، أكيد متحفزين للالتزام بالشركات ومعايير الشركات وتعليماتهم. بيكون عندنا بالشركة مشرف مباشر يكون له علاقة وثيقة مع الجامعة الألمانية الأردنية ومعنا إحنا كضباط ارتباط للتأكد للاستفادة من البرنامج بشكل كبير، وأن كل الاحتياجات تم تغطيتها. إذا ظهرت أي مشاكل أو أي استفسارات بيكون في إلنا علاقة وثيقة مع direct supervisor بالشركة اللي الشريكة معنا. خلال فترة التدريب اللي هي 3 أشهر يجب أن الشركة تدفع للطالب مقابل مادي قدره 200 دينار. في حال أن الطالب رفض العرض المقدم من الشركة بعد التخرج، يحق للشركة المطالبة بالأموال اللي دفعتها للطالب خلال فترة ال3 سنين اللي تدرب فيها عندهم. كمان الشركة ممكن تقدم تأمين بسيط أو تكون مسؤولة عن الطالب خلال فترة التدريب اللي بيكون فيها موجود عندهم. حالياً موجود عندنا برنامج الدراسات الثنائية في الجامعة الألمانية بتخصص العلوم اللوجستية، علوم الحاسوب، الهندسة الصناعية، وحالياً بنسعى لتطبيقه في المحاسبة الدولية وهندسة الميكانيك، ونتأمل في المستقبل القريب أن يشمل جميع الكليات وجميع التخصصات لما يضفيه هذا البرنامج من قدرات ومن مؤهلات على جميع الأصعدة والمنافع. هذه لائحة بشركائنا ونفتخر بتواجدهم معنا، ونسعى لتوسيع توسيع برنامج الشراكة على نطاق أوسع، وأكيد نتشرف بالموجودين معنا يكونوا partners و initial partners. وبحب أتشكركم بالنهاية، وإذا عندكم أي استفسارات أو أي معلومات حابين تعرفوها ممكن تواصلوا معنا من خلال صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي أو الإيميل أو ال website. وشكرا جزيلا لكم، يعطيكم العافية. يعطيك ألف عافية آنسة ريناد. حقيقة البرنامج أنا بدي أحكي هون كخريج جامعة ألمانية وبرضه كمان كممثل ل JLN. بصراحة برنامج زي هذا فعليا احنا نتمنى لو كان موجود على الفترة اللي احنا كنا فيها طلاب بالجامعة الألمانية. احنا اكيدين بعد ما دخلنا المجال العملي في هذا القطاع احنا متاكدين انه راح تكون هاي عبارة عن قيمة مضافة عظيمة للطالب، انه فعليا هو يخلص الشهادة الاكاديمية او المرحلة الاكاديمية بدراسة البكالوريوس، وفعليا هو يكون قادر على انه يدخل المجال العملي بخبره عملية من ارض الواقع بالقطاع وبالمجال اللي هو بدرس او بغطي الجانب الاكاديمي فيه في الجامعة. شكرا جزيلا، ونتمنى انه اي حدا بيكون عنده اي استفسار او اي سؤال يبعته على ال Q and A option في ال platform في زوم. والان نقدم لكم الدكتور عماد حتامله، industrial officer بالجامعة الالمانية الاردنية، وهو ايضا ال academic coordinator ببرنامج الدراسات الثنائية في الجامعة الالمانية الاردنية. يعطيك العافية دكتور ويسعد صباحك. صباح الخير مجد، وشكرا، وصباح الخير للجميع. ونتامل زي ما حكى الدكتور رالف انه يكون هالاجتماع fruitful. هو هدفه طبعا زي ما حكت ريناد، احنا بنسعى to expand our partnerships، لانه ال partners بيعتمد عليهم استمرارية هذا البرنامج، وهم المستفيدين الرئيسي. By the way، انا راح احكي عن دور الجامعة و advantage ال advantages اللي حصلت عليها الجامعة بتطوير هذا البرنامج. راح احكي عن الدور وبعدين راح احكي عن ال advantages. بالنسبة للدور الجامعة، هي بينقسم لقسمين: دور إداري أو تنظيمي خلينا نحكي، ودور أكاديمي. في عندنا بالنسبة للدور الإداري وال regulatory خلينا نحكي أو التنظيمي، في عندنا يعني البرنامج، ال team اللي خلينا نسميهم ال teams of dual study program، اللي هم مهمتهم إدارية تقريبا. الدور طبعا قبل ما يبدا هذا البرنامج كان في efforts تقريبا استمر من سنتين لثلاث سنوات حتى نعد النظام اللي راح يمشي فيه هذا البرنامج. وانتم بتعرفوا الاردن مش زي المانيا، احنا يعني كان مجهود كبير مع هيئة الاعتماد ووزارة التعليم العالي، واحنا لنا يعني خصوصية بالاردن، بس هذا الجهد استمر تقريبا سنتين او ثلاث حتى يعني نوصل لهالنظام اللي هو معتمد من هيئة الاعتماد. ال team الاداري لهم اول شيء بيعتنوا بال intake process، هي اللي هي يعني انضمام الطالب للبرنامج. بتبدا اول شيء طبعا زي ما حكت ريناد، هم السنة الاولى our target، بنعمل information sessions، بنجمع الطلاب السنة الاولى اكثر من يعني session حتى يكونوا aware عن هذا البرنامج وتفاصيله وكيفية تطبيقه. بعدين بنفتح الباب لل applications، بعدين ال filtering. احنا by the way ما في يعني شروط معينة لانخراط الطالب، اي طالب سنة اولى اعتيادي ممكن ينخرط بالبرنامج. بعدين نعمل لهم CV training. هذا ال CV يعني ال CV training تقدر تعتبره ال step 1 بالنسبة للطلاب حتى يبداوا حياتهم العملية. طبيعي ما بكونش في عندهم خبرات، بس هي كمان بتعطي شوي انطباع او فكرة للشركات عن الطلاب، لانه بالتالي الشركات هي اللي راح تختار الطالب المناسب حسب ال criteria تبعته طبعا. بعدين بنعمل ال open day او ال company day، هذا هو يعني نجمع الطلاب مع الشركات. طبعا الشركات بيكون عندهم شوي فكرة عن الطلاب من ال CV طبعا. بعدين نجمع الطلاب مع الشركات وبيلتقوا مع بعض، وبصير في يعني interview مباشر مع الطلاب. وبعدين كمان احنا بنستمر ال team بال evaluation، بضلوا متابعين طبعا، في فورمه اسبوعية، فورمه شهرية، بعدين نعمل زيارات حتى نعمل evaluation ونقيم ونحسن ونطور. وطبعا بنقيم من ناحية ال perspective of companies وال perspective of ال students. الدور كمان ال administrative ال team كمان هو بيعمل ال prospecting، وهي واحدة من ال steps اللي هي prospecting، وهي by the way يعني بتاخذ مجهود كبير. اعطيكم فكرة بس، يعني اختلاف رئيسي بين البرنامج بالاردن والاختلاف بالمانيا. بالجامعة بالمانيا ما بتعمل prospecting، ليش؟ لانه ال initiative بتيجي من الشركة نفسها. الشركة هي اللي بتدور على الطلاب، وبسموه talent hunting، بعدين بتخاطب الجامعة بتحكي لهم انا هذا الطالب بدي اياه يكون عندي بال dual study ويطبق عندي بالشركة. فال prospecting بياخذ مجهود كبير من الجامعة حتى طبعا يعني نقنع الشركات ونعطيهم فكرة زي ما احنا عاملين هلا ال webinar هذا. بعدين طبعا ال acquisitions اللي هي بتستمر كمان مجهود كبير وبتاخذ وقت كثير حتى نعمل ال contracts مع ال partnerships. كمان ال team مسؤوليته يعمل train of trainer اللي هو لل academic instructors، وانا شخصيا استفدت جدا من الدكتور ستيفن، بيعمل برنامج حديث جدا، يعني كيفية التدريس، وكمان sorry. طيب okay، بالنسبة لل academic role احنا بنعمل اول شيء، وهاي السنة طبعا راح يكون اول برنامج راح يكون interpersonal skills، وممكن يعمله واحد من ال HR managers او ال managers بالنسبة من الشركات. هذا البرنامج يعني قبل ما يلتحق الطالب بالشركة راح نطوره من ناحية ال social skills، ويعني بتاهله شوي حتى يكون عملية اندماجه بالشركة تكون اسهل، يعني من انه يكون انا ما عندوش خبره يعني بالشركات وهو لسه خبرته كطالب. ال crash courses، احنا بنعمل ال crash courses بنفس موقع واحدة من الشركات، بنجمع طبعا بالظروف الاعتيادية قبل ال pandemic. هلا عملنا ال courses online، بس ال crash courses هو ال standard procedures. احنا بنجمع كل الطلاب بشركه واحدة زي ما عملنا السنة اللي قبل الماضية، نعطيهم ال course within 3 days. طبعا ال course بكون يعني المعلومات اللي بال course هي بتساعدهم حتى يعملوا linking ما بين ما بيطبقوا عمليا وما بين ال theory اللي بياخذوها. اكثر ما ميز هذا ال crash course انه الشركات استفادت منه كثير، وكان في يعني high level of interactivity ما بين الموظفين لانهم مسموح لهم يحضروا ال course، وكان في طبعا الخبرة العملية مع ال theory اندمجت ب3 ايام مثلا زي ال workshops. وهاي يعني من الاضافات اللي ممكن الشركات استفادت منها جدا، وطلابنا كمان بيستفيدوا من الخبرات العملية اللي من الموظفين اللي بيحضروا ال course، وهي طبعا بتكون ب company site. ال graduation projects بعد ما يخلص الطالب بالسنة الاخيرة بعد ما يرجع من المانيا مطلوب منه projects، وهذا ال projects لازم يكون related لل company، ويعني يحل مشكلة من المشاكل اللي بتكون موجودة بالشركة اللي اشتغل فيها. وطبعا هاي كمان من الاضافات او ال values اللي بتستفيد منها الشركات. الجامعة شو استفادت من هذا الشيء؟ طبعا احنا الهدف احنا نفيد الشركات ونفيد الطلاب، ولكن احنا كجامعه المانية اول جامعه يمكن بعرفش اذا بالعالم العربي هذا مطبق البرنامج، بس احنا الجامعة الالمانية اول جامعه بتطبق هذا البرنامج، وهي طبعا تعطيها competitive advantage ما بين الشركات. الطلابنا بصيروا more powerful. انا بدرس الطلاب اللي بشرف عليهم، بقارن ما بينهم لما يكونوا بالسنة الاولى ولما يصيروا بالسنة الثانية. كثير يعني socially و academic wise كمان بتطوروا كثير، بتختلف شخصيتهم، وهذا الشيء بنفتخر فيه احنا بالجامعة الالمانية انه طالبنا بيكون متميز، واحنا بنساهم بال employability اللي هي انتم بتعرفوا احنا بنعاني مجتمعنا من البطالة، وصعب انه الطلاب يلاقوا فرصة شغل مثلا. هذا البرنامج يعني بيساعد انه يجد فرصة شغله بمكانه المناسب بتوقيت مناسب. وال interactivity ما بيننا وبين الشركات، احنا ك instructors وكجامعه بنستفيد لانه احنا بنضلنا up to date بالتغييرات اللي بتصير بال business، فاحنا كمان بنعمل redesign لل courses بحيث انها تناسب ما تحتاجه ال business. وانتم بتعرفوا هلا ال business كثير بتطور وبشكل سريع، فلذلك بنعمل designing لل course حتى يناسب الطالب بما تحتاجه الصناعة بالوقت الحاضر. مش معقول نيجي ندرسه textbook مطبوع بسنة ال80 ولا ال90 وال business طبعا بيكون كثير تغير بهاي المراحل. ونحن بنعرف انه العصر الحديث يعني كل يوم عم بصير في تغيير، فبتعطينا ميزة احنا كالجامعه الالمانية احنا نكون up to date what's happening بال industry، حتى بنعمل design لل courses بحيث انها تناسب الطلاب وال industry. راح نشوف فيديو، يعني حكت ريناد introduction، فبس يعني ممكن الفيديو يعطيكم فكرة عن البرنامج. يبدو انه okay okay okay، بس هو 2 minutes معلش، بيعطيكم فكرة يعني واضحة عن البرنامج. لا. Okay، شكرا كثير، وان شاء الله بنشوفكم بفرص ثانية ونشوف معظمكم partners للجامعة الالمانية. شكرا مجد وشكرا للجميع. يعطيك العافية دكتور عماد، ال industrial professor بالجامعة الالمانية الاردنية، وايضا ال academic coordinator في القطاع اللوجستي في ال dual study program. شكرا جزيلا، يعطيك العافية. هسه بدنا ننتقل لعند زميلنا وسام مرعي، هو ال HR senior officer ب ALV القرية العقبة اللوجستية، وهو ايضا representing ALV as a partner بال dual studies program. شكرا جزيلا، تفضل. وسام انت mute. يعطيكم العافية ويسعد صباحكم جميعا. يعني أنا بشرفني اليوم إني أمثل قريتي، قرية العقبة اللوجستية من مدينة العقبة من أقصى الجنوب، اللي للأمانة كانت من أوائل الناس اللي رحبت بهذه الفكرة، على رغم التحديات اللي بتكون عند بعض الطلاب أو حتى التحديات الموجودة داخل القرية في موضوع ال training. بس القرية كانت من الشركات السباقه اللي كانت في ال program، والحمد لله وصلنا اليوم للسنة الثالثة على التوالي في ال program. 2021 راح تكون السنة الثالثة على التوالي. فاليوم انا بدي احكي بجوز موضوع كثير بهم الشركات، واليوم بدي احكيه بصراحة لا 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 احفزهم انه اليوم شو العائد اللي راجع لهاي الشركة وكيف اليوم بيقدروا يستثمروا المتدربين الموجودين او اللي بيجينا من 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 ال program تبع التدريب التبادلي. وسام في مشكلة، أنت mute كمان مرة. في أعتقد بس ال share ما بيقلب مجد. ثواني. تمام. نفس المشكلة أعتقد مجد، ما بعرف. تمام تمام، في تأخير شكله بال screen بتكون مش مشكلة. اليوم أنا بدي أحكي يعني للشركات، كل حدا اليوم لسه ما انضم لهذا البرنامج. اليوم أي قطاع اليوم دائما بدور على العائد اللي راح يجي من موضوع التدريب. أنا شو بستفيد؟ حتى هي أسئلة بصراحة كان يعني نسألها من نفس الموظفين اللي عم بيدربوا. اليوم اي استراتيجية اليوم اي HR بيعملها بالعالم بيكون في نقطتين مهمات دائما بحطهم، اللي هو موضوع التطوير والتدريب، موضوع بيئة العمل. للامانة اليوم هذا البرنامج عمل عندنا بالشركة شغله كثير حلوة، ويعني بدي احكي لكم اياها بشكل مستعجل. سوى نوع من انواع الربط بين الموظف والمتدرب بطريقة كثير حلوة، انه هو اليوم نقل له ثقافة، خصوصا احنا مدينة العقبة اغلبية موظفينا من مدينة العقبة، واللي بيجونا اغلبيتهم كانوا من عمان، من الجامعة، طلاب كان منهم سنة اولى ومنهم سنة ثانية بعد ما تجاوزوا المرحلة الاولى. الثقافة اللي كانت مبنية بينهم بين التطبيق النظري والعملي شيء كثير كان رائع. عندي انا الموظفين يعني اللي خبراتهم 12 13 15 سنة، هو حدا ما عمره سمع عن انه في تخصص في الجامعة يعطى اسمه علوم لوجستية. فاليوم للامانة حفزوا اليوم انه زي ما هو عنده خبره عملية انه ممكن يصير برضه عنده خبره نظرية في الموضوع، ويكون معاه درجه بكالوريوس في العلوم اللوجستية. فعمل نوع من انواع التحفيز للموظفين انه في تخصصات زي هيك بخبرتنا بدنا نشتغل فيها. اليوم بموضوع التدريب والتطوير، اليوم الجامعة الالمانية مشكورة صرنا نحط احنا على الاستراتيجية تبعت الموارد البشرية بعض البرامج التدريبية هم بيعطوها، زي موضوع تدريب متدربين الشركات. اليوم انا الموظف عندي صار يحس فعلا في قيمة كثير رائعة لما مثلا يجي زي الدكتور ستيفن انه يجي ويعطينا اليوم course على مدار 3 ايام. فصرت احطه انا ضمن الاستراتيجية او ضمن اليوم ال program التدريبي تبع الشركة. وفي بعض البرامج كمان ممكن انه كجامعه المانية كانت ما عندها اي مانع اليوم انه يكون في تبادل خبرات مع الشركات، وهذا من الاشياء الجزء اللي تحدثنا فيها في زياراتهم المستمرة كمشرفين على القرية اللوجستية. اليوم بالبداية صدقا ما بتحسوا، يعني اي حدا بيستقبل الطلاب بالبداية ما بيعرف حجم الفائدة اللي بتكون موجودة، ولكن مع السنة الاولى بتبلش تتوضح عنده انه الطلاب هذول قديش هم شاطرين وقديش نحن اليوم نقدر نعطيهم تاسكات، لدرجة انه انا اليوم عندي بال 2021 راح استقطب كمان طالبين، فراح يكون عندي 6 طلاب. انا هذول ال6 طلاب 4 منهم راح يحلوا محل موظفين ويكون لهم تاسكات لانهم هم تجاوزوا المرحلة الاولى والمرحلة الثانية، وفي منهم راح طلع على المرحلة الثالثة. فاليوم انا بجيب الطلاب بالمرحلة الاولى in general بكل الشركة بكل الاقسام، بعد هيك بالمرحلة الثانية ببلش اوزعهم بطريقة كشهر شهر بكل مكان. بعد هيك السنة هاي راح نحطهم احنا، يعني الان في الاسماء الموجودة عندنا حاطينهم شهر 6 و7 و8 انه هذول راح يحلوا بالاماكن هاي وهاي وهاي. فاليوم عامل لك بصراحة ك benefit وال HR، اذا معنا حدا HR فاهم علي كثير انه قديش اليوم بيفيدني هذا الطالب، وقديش اليوم بيريحني وبريح موظفي. انا عندي ما شاء الله طلاب الالمانيين اللي اجونا حلوا محل موظفين، لدرجة انه في بعض الموظفين صار ياخذ اجازه، والموظف عندي تبع الجامعة الالمانية هو اللي يحل محله كشغل مع زميله الاخر او مع الزملاء اصحاب الخبرة. الموظف عندي انا او موظفين في الشركات بيكونوا بيشتغلوا الشغلة صار لهم فترات طويلة، لما بيدخل عليهم الطلاب بيحسوا بقيمة عالية للشيء اللي بيعطوهم، خصوصا انه احنا هون طبيعة الموظف الاردني للامانة بيحب انه يعطي او بيحب انه يحكي من خبرته العملية بشكل كثير كبير. فعندنا الطالب لما بيجي عنده هو الخبرة هاي كلياته ببلش ينقل له اياها. فالجو العام او البيئة العمل اللي بتكون موجودة مع الطلاب بتكون بيئة كثير حماسية. وبجوز شافوا عندنا الدكاترة لما اجونا باخر زيارة كان في عندنا presentation كامل كانوا يعرضوه الطلاب، قدموا فيه حلول رائعة لبعض المشاكل الموجودة جوا الشركة، وهي من الشغلات اللي احنا بنفخر فيها وبنفخر في طلاب الجامعة الالمانية على فكرهم للامانة الراقي، اللي ان دل يدل على انه الاشياء اللي عم بياخذوها اشياء كثير مهمة، الشركات ممكن تستثمرهم بطريقة كثير رائعة. ولكن الطالب اليوم لازم يجي بصراحة لاجنده واضحة بالتدريب عشان يقدر يستفيد منها ويطلع بشيء، يعني زي ما بيحكوها شيء مقدر بالشهادات اللي عم بياخذوها خبره من الشركة. في كثير اسئلة بتيجي انه هذا المتدرب له اولوية التعيين. انا يعني اي HR بالعالم يكون عنده حدا جاهز خبرته سنة في مجاله وعارف وداخل، مستحيل اذا كان الشغل متوفر انه هذا ما يكون هو الاولوية. وهذا الشيء اللي احنا حكيناه وحتى بالاتفاقيات موجودة، انه طلاب الجامعة الالمانية هم اولوية لانه هم ناس اشتغلوا معنا ودخلوا وشافوا اقسامنا وعرفوا شو طبيعة العمل. وانا بحييهم كثير لانه ظروف والتحديات في مدينة العقبة بالذات تحديات مش سهلة، خصوصا في الصيف، خصوصا مع جائحة كورونا الاخيرة كانت تحديات مش سهلة. انا بحييهم انهم كانوا كثير رائعين، ويعني من خلالكم كمان انا القرية والموظفين اللي داخلها والادارة كانوا كل الدعم لهذا ال program، لانه احنا شفناه كشركة فعلا له عائد جيد علينا، واحنا كل سنة عن سنة بنستثمره بطريقة افضل. وحتى الشركات اليوم بيكون في عندها خبره متراكمه في هذا الموضوع. والشيء اللي انا بدي احكيه بجوز الشركات او اذا معنا ناس يسمعونا من شركات ثانية، احنا يعني البرنامج اليوم عملنا صدى كثير حلو حتى على صعيد الجامعات، يعني احنا تواصلت معنا جامعات اخرى انه كتدريب كزياره ك فاليوم الكل بيشوف الشركة اللي عم بتقدم هاي التدريبات انه يعني ك marketing لها كثير للامانة بفيدها. واليوم بتستفيد الشركة بموضوع ال trainees اللي بيكونوا موجودين بموضوع تغطيه الاحتياجات اذا تم يعني ك HR تم وضعهم بالاماكن الصحيحة ضمن منهجيه صحيحه. يعني انا بنهاية الحديث هي بعض الصور بجوز شفتوها للقاءات اللي كانت موجودة، لبعض الحلول وال presentation اللي تم عرضها من الطلاب اللي فعلا كانوا رائعين واحنا بنحييهم. في النهاية انا بشكركم، بشكر اللقاء اللطيف اللي جمعنا فيكم، وانا يعني كشريك بهذا او ممثل للجامعة الالمانية في العقبة، انا بتمنى يكون في شركات اخرى برضه في مدينة العقبة، لان مدينة العقبة مدينة للامانة غنية في الشركات والمصانع اللي بتشتغل logistic. وبالعكس احنا طول ما انه هدفنا سامي وهدفنا ان نفيد الكل، انا بتمنى كل شركات العقبة تستقطب هذا الشيء ويشتغلوا مع الجامعة الالمانية في هذا ال program اللي فعلا راح يكون عائدة عائد جدا رائع وقوي. وانا ما عندي اي مانع للاجابة عن اي سؤال الان او لاحقا للي حابب يسال. شكرا كثير لكم، يعطيكم العافية. يعطيك الف عافية، تحياتي وسام. بصراحة انا كان عندي خلفية ومعلومه عن ال dual studies، وفعليا كيف الشركات عم تستفيد من وجود طلاب البرنامج الدراسات الثنائية في الشركات المتعلقة بالقطاع. بس بصراحة انت اعطيتنا من ارض الواقع ومن وجهه نظرك كموظف HR، تمام، فعليا كيف الفائدة عمت بكل انحاء الشركة، حتى بال aspects اللي انت بتطلع عليها كموظف HR، او حتى operational بال positions اللي هم كانوا عم بيغطوها بال ALV. شكرا جزيلا، يعطيك الف عافية. هلا بدنا ننتقل للمتحدث التالي، هي طالبه من برنامج الدراسات الثنائية Dual Studies Program by GJU، سدين المبيضين. تفضلي. شكرا. مرحبا، أنا اسمي سدين مبيضين، طالبة سنة ثانية بالجامعة الألمانية وبدرس logistics. بالبداية كان أول إشي بعثوا لنا الجامعة زي إيميل إنه بدهم يشرحوا لنا عن ال dual studies وهيك، وأنا كنت يعني صراحة هيك إنه كثير interested بالموضوع لأنه كنت حابة أعرف إيش هو. فحضرنا أكثر من محاضرة وطبعا شرحوا لنا عنه، وأكثر من حدا من الجامعة يعني كان يعني صراحة كثير حابب الموضوع وهيك. وإجوا الشركات المشاركة مع الجامعة تاعتنا وزارونا وعملوا معنا زي هيك مقابلة صغيرة قبل ما إنه ياخذوا منا ال CV ويسألوا عنا وهيك، وطبعا إحنا رحنا وقابلناهم. فبعد هيك تعلمنا طبعا كيف نعمل CV، وأنا عملت ال CV تاعي وبعته لأكثر من شركة، وتم التواصل معي من قبل هاي الشركات. فالشركة اللي أنا بشتغل فيها حاليا هي PIL، وطبعا اشتغلت عندهم 3 أشهر اللي هو الفصل الصيفي الماضي، وكان صراحة experience كثير خرافي، لأنه أنا أصلا يعني تغيرت شخصيتي من كل النواحي. أول إشي عرفت كيف أتعامل مع الناس، لأنه كانوا تقريبا كلهم يعني فرق العمر كان كثير أكبر مني وهيك، فشخصيتي يعني تطورت كثير للأكثر، صرت بني آدمة واعية أكثر، بعرف كيف أتعامل مع البني آدمين، بعرف كيف أتواصل مع الناس يعني بطريقة صراحة يعني mature أكثر زي ما بيحكوا، يعني كبرت ووعيت أكثر. ثاني إشي إنه كثير ساعدتني هاي الشركة إنه أفهم التخصص تاعي أكثر، لأنه أنا كنت أشتغل بالصادر وكنت أفهم كيف بتطلع الباخرة، طبعا PIL شركة شحن بحري، فكنت أنا أفهم كيف تطلع الباخرة، كيف ال containers موجودة، طبعا كيف بتم إنه التسكير عن ال container، ال seal number، الفواتير، هاي القصص كلياتها أنا تم تدريسي عنها. وبالإضافة إني أصلاً already كنت آخذ مادة ال transportation وال distribution مع دكتور عماد، ف يعني والدكتور كان قاعد بيشرح وأنا يعني كل محاضرة هو بيشرح فيها أنا قاعدة أصلاً عم بشتغل عنها، يعني فإنه كان موضوع صراحة كثير إنه إشي حلو، إنه أنا الطلاب اللي ما كانوا عم بدرسوا dual studies إنه بس كانوا قاعدين بال course كانوا يعني فاهمين عن الدكتور بس مش شايفين الإشي نظري. فأنا بالعكس يعني أنا كنت إنه الدكتور قاعد بيشرح وأنا فاهمة هو إيش بيشرح، يعني ال sea freight، ال air freight، أنا كنت فاهميته، لأنه بالإضافة ل PIL كان في شركة جنبهم إنه ضمن الشركة هاي اسمها شركة التوفيق، فبنفس الوقت إنه شوي هيك كنت آخذ معلومات أكثر، يعني الشركة كانت تحاول تفيدني بكل الطرق تاعتها. فصراحة كان الإشي كثير ممتع بالنسبة إلي إنه أنا قادرة إنه أتعلم الإشي نظري وعملي، فكان هذا الموضوع بالنسبة لي كثير حلو. بالنسبة كمان لأنه دكتور عماد وسيمونا إجوا زارونا بالشركة وكانوا يعملوا لنا evaluation الشركة، وكانوا يطلبوا مني الجامعة إنه أعمل evaluation برضه بال experience تاعتي أنا، يعني من جهتي أنا، وأبعث ال evaluation للجامعة، وكل إشي كان يعني صراحة كثير حلو. وأنا كثير يعني صراحة مبسوطة إنه أنا أصلاً تم قبولي بالشركة، وإنه أصلاً يعني قدرت إني أفوت بهيك برنامج، لأنه رح يفيدني بناحية شغلي وبناحية دراستي، بناحية إني أنا أصلاً يعني قد ما كنت حابة أعرف عن تخصصي يعني قدرت أعرف أكثر بسبب ال dual studies، قدرت إنه كثير أحب التخصص بزيادة صراحة. ما كنت عارفة إنه تخصصي لهالدرجة يعني إشي كتير حلو، نطاقه كتير واسع، وبتقدروا تعرفوا كتير أشياء ومعلومات أنا ما كنت يعني كتير بعرفها، لأني كطالبة سنة أولى لسه مو ماخذة كل المواد، بس بسبب الشركة هاي، بسبب قد إيه ساعدت الشركة، وكمان كتير بتدعم من ناحية نفسية ومن ناحية معنوية ومن ناحية أكاديمية. حتى الموظفين صراحة كانوا يعني كتير متعاونين بهذا ال program، كانوا كتير هيك إنه aware إنه إحنا بدنا ناخذ هذا الطالب ونعلمه ونعطيه ال experience عشان هو يطلع ويكون فاهم كل إشي. وطبعا بس أنا خلصت التدريب الشركة كانت بدها إياني أصلا أكمل معاهم. قد إيه كانت الشركة زي بتحفز الطالب، يعني بتخليه يعني يحب الشغل، يحب إنه يجي على الشركة. يعني أنا صراحة يعني كنت كثير أحب إني أداوم، كثير أحب إني أروح على الشركة وأشتغل، وكانوا يعطوني task يعني تنعطى لموظفين، فأنا كنت كثير أساعدهم ب tasks، يعني كانت الموظفة تركن علي بهاي ال task. فصراحة أنا بالنسبة إلي كطالبة dual studies فأنا بحكي إني أنا صراحة كثير مبسوطة إني بهذا ال program، ويعني أي طالب بيجي بيسألني عن ال dual studies رح أكون أنا يعني كثير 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 سعيدة إني أحكي له كيف كانت my experience. و thank you كثير، شكرا. يعطيك العافية، شكرا. بالنسبة لنا كناس عم نسمع عن برنامج الدراسات الثنائية، بصراحة أكثر شيء بيكون فياته added value إنه نشوف فعليا بالنهاية هذا البرنامج إيش الفائدة اللي كانت مستفادة من الطالب، وهو الهدف الرئيسي من هذا البرنامج. فبنحب نشكرك سدين على كل هاي المعلومات وال feedback اللي اعطتنا التصور واضح على انه فعليا ايش ال benefits وايش ال added values وايش ال experiences اللي اخذتيها، وبرضه كمان كل طلاب ال dual studies اخذوها من خلال هذا ال program. يعطيك العافية. نهاية بنحب نقدم ربا البنا من شركة ماسك، وهي أيضا سوف تقدم إلينا الفائدة المرجوة، وبرضه كمان كيف تم التعامل من قبل الشركات مع برنامج ال dual studies. فلتتفضل. أول إشي نهاركم سعيد ويعطيكم العافية جميعا. أكيد شرف إلنا كلنا إنه نكون إحنا موجودين بهذا البرنامج اليوم بهذا ال meeting. بحب أرحب بكل الشركات اللي عندها interest بالبرنامج وحابة تنضم له. أنا الجزء اللي راح أحكي عنه اليوم إن شاء الله هو جزء إنه how to train the dual student. إحنا كهو رايحين نتطرق لموضوع كيف تدريب الطلاب لما يوصلوا على ال practical phase جوا الشركة. الموضوع يعني نوعا ما صار واضح أتوقع للجميع، إن كان عن طريق زميلي وسام أو عن طريق المتدربة سدين. إحنا من دائما بنحاول نركز لما بدنا ندرب الطالب بدنا ندربهم بالطريقة الأمثل والأحسن واللي بتكون النتيجة المرجوة منها فعالة. فإحنا رايحين نحكي عن successful training، كيف التدريب الناجح بده يكون للطلاب. طبعا أي طالب لما يجي للشركة هو بالنهاية طالب لسه ما عنده الخبرة العملية وما اكتسبها من أي مكان في حياته، فإحنا لازم نسهل لهم هذا الموضوع. بداية لازم يكون في عندنا induction اللي هو تعريف واضح عن الشركة، عن أهدافها، عن ال goals تبعونها، وين هي رايحة، وال objectives وال vision، رؤية الشركة. هاي المواضيع دائما كثير مهم نبينها للطالب. هو لما يوصل اليوم رح يتعامل مثل الموظف، هو asset، هو إشي مهم جدا للشركة لأنه رح يساعدها تخلص الأمور تبعتها وينجز الأعمال اللي موكلة له. فبهاي الطريقة إذا الطالب أو المتدرب فهم هو وين موجود وإيش هدف الشركة الرئيسي، رح تكون بالنسبة له كل التاسكات في النهاية كتير واضحة وسهلة يساعد فيها. طبعا التوضيح لازم يكون كامل وشامل للطالب في البداية. بعدين احنا رح نبلش فيه كمتدرب جديد عندنا في الشركة، ما رح نتعامل معاه كأنه طالب، رح نتعامل معاه كأنه متدرب. فمثله مثل أي متدرب بيجي على الشركة لازم ال training يكون يشمل عدة مواضيع مهمة، من أهمها ال demonstration. ال demonstration إنه أنا ببين له، بوضح له عن طريق التمثيل أمامه إيش الأشياء اللي لازم يعملها. فهاي نقطة من المهمة. برضو كيف ممكن إحنا نحاول نوصل هاي الصورة للطالب؟ ممكن نعطيه true stories صارت بالشركة أو أمثلة عملية صارت عن أسامي شركات معينة، وعن مثلا قصص موظفين كيف تعاملوا بمواقف معينة. تمام، هاي شغلة ثانية. بعدين رايحين نحكي عن ال field actual، احنا ايش ال field تبعنا وكيف بنتعامل مع الطالب وكيف هو راح يشتغل وايش راح تكون المهام الموكل له وكيف ممكن يساعدنا. دائما لما نكون احنا موجودين في موقع معين لازم احنا نورجيهم الشركة اهدافها ايش بتعمل. برضه من الاشياء المهمة اللي المفروض الطالب يكون موجود عنده هو mentor او guide، هو حدا راح يساعده في حال صار عنده اي مشكلة ومش قادر يتعامل معها. فدائما لازم إحنا نأكد للطلاب إنه دائما أنا مع مقولة إنه ما في إشي اسمه سؤال غبي، دائما الواحد شو ما يخطر بباله لازم يسأل. لازم نعلم الطلاب يكون عندهم جرأة إنهم يسألوا الأسئلة حتى لو كانت بسيطة، بس هي بالنهاية رح تسهل عليهم فهم معلومة معينة. فلازم نعلمهم إنه الجرأة أو هي إنه يكتسبوا المهارات، إحنا نحكي عنها ال soft skills، المهارات الحياتية الخفيفة اللي ممكن تساعدهم ينجزوا أعمالهم. فلازم نعلمهم إنهم يسألوا كتير. بعدين هلا أنا مثلي مثل أي شركة عندي أنظمة داخلية اللي هي system knowledge، لازم أنا أعلم الطالب يستخدم الأنظمة الداخلية تبعت الشركة، فبدونها لأنه ما رح يقدر يستخدمها وما رح يقدر يساعد الشركة على العمل. بعدين لما once احنا نعمل له assign ل task ات معينة، لمهام معينة، لازم نوضح له ايش هي ال task الموكله له، ايش الهدف منها، كيف يعملها، اذا عنده اي creative ideas انه تساعدنا برضه انه نحسن منها. وهون بيجي دور، انا باكد على المعلومة اللي حكاها وسام، احنا الطلاب اللي بيجوا عندنا هم very smart، هم ناس عندهم ذكاء، يعني إن كان تعلموه من خلال الجامعة أو كان مكتسب من خلال مهاراتهم الحياتية. هلا الطالب لما يجي، خصوصا احنا بنحكي عن new blood بيجي على الشركة، هو دم جديد اجى على الشركة، فهذا ال new generation هو بيجي بأفكار غير اللي كانت موجودة عند الموظفين الأصليين، لأنهم هم منفتحين على أشياء إحنا ما كانت موجودة يمكن على دورنا، أو بوجهة نظره كطالب ممكن يعطيني فكرة أنا تسهل كيف أنه أعمل هاي المهمة، أو أحسن من المهمات أو من الأعمال الموجودة عندنا في الشركة. once إحنا بنعطيه ال task وبنورجيه إيش المهمة تبعتها وإيش النتيجة المرجوة منها، لازم نخلص هاي الأمور. الأهم شيء أنا بلاحظه إنه لازم إحنا نعطيه للطلاب كمان، وأتوقع الكل بتوافق معي بهاي الفكرة، إنه لازم إحنا نعمل linking بين ال study اللي هو ال theoretical أو الجزء النظري اللي بدرسوه في الجامعة مع الجزء العملي. يعني أنا لما يجيني طالب logistics وجاي على شركة شحن معروفة إنها هي one of the biggest مثلا logistics companies بالعالم، لازم أورجيه مثلا أربط له الحاويات هي كيف تستخدم بال logistic، وكيف ممكن إحنا نستخدمها، وإيش الاستخدامات تبعتها، وإيش أحجامها. فلازم إحنا نربط الجزء النظري مع الجزء العملي. لما نحكي عن ال transportation نوضح لهم هاي الأمور، نفهمهم كيف الجزء النظري هم قرأوه أو درسوه وكيف إحنا رح نحوله على أرض الواقع. هاي الأمور كلها بتساعد الطالب إنه يكون على on the right path، نحكي على الطريق الصحيح، عشان يقدر ينجز الأشياء المطلوبة منه. طبعا أنا من الأشياء اللي بحب برضو أعملها إن كان للمتدرب أو للطالب، إنه إحنا نعطيهم ال full authority وال taking actions، هم ياخذوا القرار بإيدهم، عشان وقتها هو أو هي رح يحسوا إنهم هم empowered، هم عندهم القوة والقادرية إنهم ياخذوا القرارات. لهذا الإشي المهم اللي هو كان الفكرة من ال dual studies، إنه أنا أهيئ الطالب من لما يكون طالب إنه يكون قادر يتخذ قراراته ويشتغل في الشركات لما ينضم لها، بدون ما يكون في عندنا ال gap اللي حكت عنها زميلتنا ريناد بالأول. إحنا لازم to narrow down ال gap قد ما بنقدر. كيف هذا الإشي بيصير؟ عن طريق التدريب الصحيح. طبعا لازم أنا برضو من الأشياء اللي بعطيها tips، إنه لازم أي مدرب لما أكون إنه عندي طالب وبده يتدرب مع حدا معين، لازم إنه نورجيهم قديش إحنا excited لشغلنا، قديش هو الشغل مهم وحلو، لأنه بالنهاية إذا إحنا أعطينا ال right indication الطالب رح يكون مستمتع وقادر إنه يشتغل هاي الأمور كلها. أما إذا إحنا أعطيناهم بطريقة negative سلبية، ممكن ما يكون قادر يستمتع ويحس حاله down. فدائما إحنا لازم نعمل نثير فضولهم ونخلي الموضوع ممتع بالنسبة لهم عشان يكونوا هم قادرين يشتغلوا معنا. بالنهاية أنا يمكن كلها هاي ال topics أو هاي ال points اللي حكيناها هي اللي بتساعدنا على إنه ندرب الطلاب on the practical phase في جوا الشركات. شكرا كثير لكم. يعطيك ألف عافية ربا. بصراحة to have a session أو يكون في عندنا فعليا حديث على إنه كيف الشركات اللي هي already partner بال dual study program already عاملة plan وصار في عندها خلينا نحكي guideline إنه هدول الطلاب هم عبارة عن asset، هو عبارة مش إنه ال value بس عم بيكتسبها الطالب، لا ال value برضه عم تاخذها الشركة اللي بيكون موجود فيها هذا الطالب، ويكون في guideline مرسوم انه هذا الطالب كيف بده يتدرب، كيف بده يكون في له mentor، كيف بده يكون فعليا عم بيقضي الوقت اللي موجود هو فيه بالشركة، و to get the full benefit من هذا ال program. برضه من الشركة برضه تكون واثقة انه كل طالب عم بدخل he will be giving a positive feedback عن وجوده بهاي الشركة as a partner. يعطيك الف عافية وشكرا جزيلا. هلا بدنا ننتقل للاسئلة. فانا مبدئيا راح اطرح السؤال ونحاول برضه نشوف مين هو اللي بده يجيب عن هذا السؤال. اول سؤال، من خلال برنامج الدراسات الثنائية الذي تم تطبيقه من خلال الجامعة الألمانية، هل تم تأكيد تعيين أي من الطلاب في الشركات المشاركة بالبرنامج بعد التخرج؟ وهل تم عمل إحصائية لذلك؟ فعلى ما أعتقد هذا بده يكون عند الجامعة، ممكن ريناد أو دكتور عماد. إحنا عندنا أول فوج راح يكون آخر سنة لهم السنة الجاية، يعني لسه بعد معهم سنة، وهاي الأمور بتبلش طبعا تبين بنهاية السنة الجاي، يعني ممكن تكون توصلوا لاتفاق ما بين الطلاب والشركات. okay. بس زي ما حكوا الإخوان من ال industry، هي يعني احتمال كبير. شكرا جزيلا، يعطيك العافية دكتور. السؤال الثاني، ما هو تكلفة البرنامج؟ ما في تكلفة، هو بالعكس هي زي ما بسموها paid internship، يعني هو بياخذ فلوس، ما بيدفع فلوس الطالب. بالنسبة للطالب بياخذ راتب يعني. okay. بالعكس. السؤال ممكن ماجد أضيف برضه من وجهة نظر الشركة، بما أن الدكتور عم بيمثل وجهة نظر الجامعة. هلا الشركات عندها الخيار إما إنها تدفع للطالب راتب أو إنها تعطيه بس allowance، فما في إشي mandatory للشركة تعمله، فهذا برضه من الأشياء الكويسة اللي بتخلي في عندنا flexibility بالنظام. okay، جميل. السؤال الثالث، ما هو تقييم أصحاب العمل والشركات لهذا البرنامج؟ هل كان هنالك ملاحظات أو اقتراحات للبرنامج من جهتهم؟ لا، هذا ممكن عند ربا ووسام. أبلش أنا وسام؟ تفضل يا ربا، لأن عملنا unmute مع بعض. تمام. هلا من وجهة نظر الشركة كان في بصراحة من الجامعة format دورية بتتم كل شهر، وبعدين في كان عندنا تقييم نهائي بآخر السنة. بصراحة هاي بتعطينا indication كتير كويس كيف إحنا رح يتعامل مع الطالب. بالإضافة لهذا الجانب اللي من الجامعة، كان إحنا برضو عندنا internally نظام داخلي فينا بنقيم الطالب على أدائه عشان يعرف هو إيش ال weakness point، أو نحكي النقاط اللي ممكن إحنا نحسنها، وإيش ال strength points اللي بدنا نحافظ عليها السنة الجاي. بأكد على كلام ربا بموضوع تقييم الشركات. أكيد الجامعة متابعة معنا، وإحنا داخليا في عندنا أشياء بنقيم فيها الطالب أو المتدرب بدنا نسميه داخل الشركة. وفي يعني بنسوي بالعادة مع الطلاب شغلة كثير حلوة، كل فترة أو تقريبا يعني من 3 أسابيع لشهر زي جلسة حوارية معهم، شو الأشياء اللي عم بتشوفوها بدها تطوير داخل ال program، أنتم شو في أشياء داخل القسم. هاي من الشغلات اللي بنقيم الطلاب فيها، بناخذ منهم ال feedback ونبلش نشتغل على النقاط القوة لنحولها لاشياء يستفيد، نقاط الضعف لنحولها لاشياء يستفيدوا منها لاحقا. يعني موضوع تقييم الشركة كشركة للامانة بيكون يعني الطالب عندنا بيخضع لكثير مراحل، وقلت لك بجوز ماجد وقلت لكل الموجودين، احنا نفسنا عم خبرتنا بتزيد في هذا الموضوع، وكل سنة عن سنة بتفرق. يعني السنة الاولى بجاية الطلاب اختلفت عن السنة الثانية، وعندنا السنة الثالثة راح تختلف، والسنة الرابعة راح تختلف. فعلا احنا يعني احنا بال program من بداية ما بدانا، احنا السنة هاي هي السنة الثالثة للطلاب معنا راح تكون، يعني ظل فوج واحد، بعدين ببين موضوع التشغيل او التعيين او الاشياء اللي تفضلوا فيها الاخوان. شكرا. يعطيكم العافية، شكرا ربا، شكرا وسام. في سؤال، كم عدد الشركات المشاركة في برنامج الدراسات الثنائية مع الجامعة الألمانية؟ هلا هو يمكن هذا انعرض بأول ال webinar بال poster، بس فعليا هل في عدد؟ هو تقريبا 30 شركة بس exactly ممكن رينات تعطيك الرقم بالضبط، بس it's about 30 شركة حاليا. صحيح، ما يقارب هذا الرقم زي ما حكت الدكتور. شكرا شكرا، يعطيك العافية دكتور. شكرا ريناد. السؤال التالي هو سؤال بالنسبة استفسار، إذا شخص يملك اللي هو شهادة بكالوريوس وهو أيضا موظف ولكن مهتم بالقطاع اللوجستي، كيف من الممكن الالتحاق بالبرنامج؟ مستحيل طبعا، مستحيل، لأنه البرنامج لازم يكون طالب enrolled بالجامعة وسنة أولى. Yes. Okay. من الضروري إنه يكون فعليا okay. Yes. شكرا جزيلا دكتور. السؤال التالي هو سؤال عام، برأيكم هل هنالك احتياج بالسوق أو طلب جيد على خريجين البرنامج؟ ممكن أجاوب أنا؟ بدنا نحكي بموضوع الاحتياج، يعني بمختصر للأمانة هو لازم يكون في ربط بين الاحتياج وبين الشركات اليوم يكون عندها ثقافة التعيين لهي التخصصات، وهي شغلة بصراحة مش سهلة بالأردن كلياتها، لأنه كثير من التخصصات اليوم أنت بتعرفوا إنه ما بيشتغلوا بمجالاتهم، وهي من الشغلات اللي ليش أنا حكيت بالبداية كاستراتيجية عندي أو كثقافة عمل. اليوم بدأ عندي الموظف اللي تخصصه مختلف أو أصلا معاه شهادة مهنية أو معاه شهادة توجيهي ينظر لأنه يطور مهارته، لأنه هو بيشتغل logistic بالخبرة، ما بيشتغلها ك ك ك كدرجة علمية. فهون يعني في جهد كبير لازم يبلش ينشغل عليه بموضوع انه انا لازم هاي التخصصات يتم دمجها مع الشركات كاسماء تخصصات حتى بطلبات التوظيف. يعني نبلش نشوف على ارض الواقع بالاردن مطلوب تخصص بقطاع ال logistic، بكالوريوس علوم لوجستية، بكالوريوس كذا، هم عم بيحطوا شغلات جنرال مثلا زي ادارة اعمال. اليوم لا، صار في عندي تخصص يعني بحد ذاته هو بموضوع ال logistic. فيعني الجامعة الالمانية قطعت شوط جيد، ولكن اكيد لسه البرنامج لازم يتطور ويدخل فيه شراكات، واعتقد حتى الحكومة وديوان الخدمة وكذا الكل لازم يشتغل على هذا الموضوع، بحيث انه يصير في matching بين سوق العمل ومتطلب الشركات، والشركات اليوم تقتنع انه هاي التخصصات فعلا لما بيجي الطالب عندي بتعين فيها بيقطع علي مسافة كثير كبيرة انه من اي تخصص اخر. شكرا جزيلا، يعطيك العافية وسام. انا فتحت المجال للجميع، ممكن اكثر من حدا يغطي اجابه هذا السؤال، فاذا في حدا بحب برضه كمان يعقب على جواب وسام خبرونا. أنا آسفة بس صار عندي disconnect بالإنترنت، ممكن السؤال مرة ثانية؟ السؤال، هل هنالك احتياجات بالسوق أو طلب جيد على خريجين البرنامج؟ ممكن أجاوب من خبرتي، أنا أصلاً industrial professor، وأنا بعرف ال industry بحاجة كثير ل qualified يعني employees يشتغلوا بمجال ال logistics، لأنه مجال ال logistics بده training وبده يعني experience حتى تقدر تشتغل فيه بطريقة perfect، لأنه risky إنك تشتغل أو تشغل ناس ما عندهم مش هاي الخبرة. ومجال ال logistics من المجالات اللي موجود سواء كان بالشركات أو بشركات ال logistics، فالفرص كبيرة وكبيرة كثير، يعني لطلاب متخرجين أصلاً عندهم experience. برضو ممكن إحنا نطلع عليها من وجهة نظر تانية، إنه هلأ العالم بتغير، كان في عندنا مجالات معينة كان عليها demand، هلأ في مجالات تانية زي عندنا ال social media، من هم من الأشياء أو أي شيء له علاقة بالميديا، هلأ صارت graphic design، أي شيء له علاقة بالميديا. بما إنه العالم عم بيتغير في change، إحنا لازم نتغير في طريقة تدريس الطلاب أو أبنائنا للمستقبل، فأكيد في demand عليهم. يعني هلأ أنا أتخيل أغلبية الشركات اللي بتشتغل بال logistic and transportation عم بيركزوا على ال logistic students اللي أصلا دارسين ربا I think ال connection وصل عندك. سامعيني جميعا؟ Next question أنا بحكي. okay. في أسئلة متتالية من نفس الشخص، برضو كمان يمكن هذا بهم الدكتور. الأسئلة موجهة من ممثل ميناء حاويات العقبة. هل هنالك حد أدنى أو أعلى لعدد الطلاب المطلوب تدريبهم أم سوف تكون حسب حاجة الشركة؟ طبعا بالأساس حسب حاجة الشركة، يعني إحنا من طالب at least، يعني ال minimum بيكون طالب للعدد اللي بيطلبوه الشركة، وكل ما كان عدد أكثر كل ما كان أفضل طبعا، وبنلاقي فرص أكثر لطلابنا. هذا اسمه dual study، بدون ما يكون في dual، يعني الجامعة والطالب plus الشركة. فإذا ما كان في شركة نلاقي spaces للطلاب عندنا بتوقف البرنامج أصلا. فكل ما كان عدد الطلاب اللي بياخذوه الشركات أكثر كل ما كان أنسب طبعا، ونكون شاكرين أكثر يعني. Yes. شكرا جزيلا دكتور. السؤال الثاني، هل هنالك إلزام من الشركة في حال قبلت الطالب أن تستمر معه لمدة 3 سنوات أم أنه عرضة للتقييم سنة بعد سنة؟ هو الأساس أنه في هي العلاقة contractual، يعني في عقد ما بين الطالب وما بين الشركة. ف والعقد يعني حسب based on القانون العمل والعمال. فأتصور إنه يعني العلاقة بتصور إنه مش راح يكون في مجال إنه يعني الشركة تستغني عن الطالب، وفي نوع من ال commitment من الطالب ومن الشركة حتى يكمل ال3 سنوات. شكرا جزيلا دكتور. عفوا، الا ظروف استثنائية طبعا، شغلات سلوكية، شغلات معينة صارت، هاي يعني بننظر لها case by case تكون يعني. okay، شكرا شكرا، واضح الامور. بس بدي اعقب على هذا الموضوع شغله بسيطة، انه يعني الشركة اللي عم تاخذ الطلاب اليوم خلص بصير في ضمن استراتيجيتها انه انا جاييني 3 طلاب بشهرين ونص تقريبا، فهي خلص بصير تحطهم ضمن ال plan تبعتها. وهي شغله كثير يعني ممكن تسوي نوع من انواع التنظيم لاي شركة تكون عارفه هي انه هاي الفترة. والحلو في موضوع ال program تبع ال dual studies انه موجود، انه خلص ثابت الموعد، ثابت عندهم، يعني مواعيدهم ثابتة من شهر 6 7 8 لبداية تقريبا 9، من اخر 6 لبداية 9. فهو خلص الشركة بتصير خلص تعرف انه انا جايين عندي هدول الطلاب، الا ضمن ظروف استثنائية حتى في عقد العمل موجودة او بعقد الاتفاقية مع المتدرب، انه الشروط الاستثنائية يعني في بعضها يعني بيكون ملزم الطالب حتى انه اذا هو ممكن يتخلف عن مش بس الشركة اللي ترفض. بس انا زي ما بحكي ما بعرف اذا في امثلة عند الدكتور عماد، بس انا اللي بسمعه من المتدربين انه ما في حدا يعني الا كان الا انه استمر. حتى بجائحة كورونا احنا بالعقبه ضلينا مستمرين مع الطلاب على رغم التحديات الكبيرة اللي كانت موجودة. فيعني الشركات انا من رايي ما تقلق وتحطهم ضمن الخطة تبعتهم، وزي اذا تم استثمارهم بطريقة صحيحه ترى كل 3 شهور راح نصير احنا بنستنى الطلاب يعني. شكرا. ان شاء الله. لانه مع كل سنة عن سنة الطالب اصلا بصير productive اكثر للشركة وبصير professional اكثر، فبتصور انه بالعكس بتمسكوا فيه اكثر كل ما كان يعني صارت ال experience بالنسبة للطالب سواء socially او كمان technically. يعني زي ما حكت سدين عم بيعطوها ال tasks نفسها اللي بيعطوها للموظفين، فبصير productive يعني. Yes. مشكور دكتور، يعطيك العافية. شكرا وسام. السؤال التالي هو سؤال بالنسبة لإقامة الطالب خلال فترة تدريبه في مدينة غير مدينته، من يتكفل في مصاريف الإقامة والمعيشة بشكل عام؟ احنا زي ما حكينا هي paid internship اولا، بس في مثلا في special cases طلابنا بالعقبه تكفلنا احنا كجامعه او GIZ حتى ك partners يدفعوا extra لانه مصروفهم اكثر اصلا بالعقبه. Yes، فممكن تتغطى من قبل الجامعة او بنلاقي لها طريقه معينة من الجامعة نفسها. Yes. دكتور، صار بدنا نعيد ال logistics، نروح نعمل dual study. والله بالعكس، يعني بنرحب طبعا احنا بالتفاعل، وهي الفائدة عظيمة عظيمة جدا. ويمكن انا حكيت اكثر من مرة، انا يمكن اكثر واحد يعني متحمس للبرنامج، لاني بعرف قيمته صراحة، بعرف قيمته للشركات وبعرف قيمته للطلاب بنفس الوقت. يعطيك الف عافية دكتور. السؤال التالي، متى سيتم اختيار طلاب السنة القادمة أو الدفعة القادمة للمشاركة في البرنامج؟ احنا طبعا بلشنا دائما، يعني في stages بنمر فيها، مراحل معينة، وهلا بلشنا بال next ال intake ببلش هلا، عملنا ال information sessions، وهلا بمرحلة ال applications وال filtering، وبعدين بتبلش اللي سميناه ال company days، اللي هو بنجمع الطلاب مع الشركات. فهلا احنا هلا يعني بالمرحلة هاي بلشنا بال next intake، هلا بمرحلة قبول الطلبات وال filtering. شكرا جزيلا. بس تعقيبا على الموضوع. تفضلي لنا. احنا خلصنا مرحلة ال filtering وال closed forms، احنا already سكرناهم. هلا حاليا بس ال processing بين الشركات، انه يكون في عندنا limitation لل seats عشان نعرف كم عدد الطلاب اللي عندنا. بس ك eligibility و students احنا already خلصنا هاي ال phase. Mute مجد، ال mute mute. سامعيني هيك؟ تمام. تمام تمام. السؤال الاخير اللي ورد خلال ال Q and A option، هل تم التعاون مع اي من البنوك بالاردن لتطبيق البرنامج لطلاب المحاسبة الدولية ام ليس بعد؟ لا، تم التعامل، واصلا في عندنا طلاب من تخصصات ثانية موجودين already. بنك الاتحاد مثلا one of our partners، okay، وفي عندنا كمان شركات auditing كبيرة، الواقع كانوا راح ياخذوا طلاب من السنة الماضية، بس بتعرفوا لظروف ال pandemic. في عندنا يعني واحدة من اكبر شركات ال auditing، plus انه عم نشتغل على البنوك يعني بشكل اكثر. عندنا البنك الاتحاد already يعني partner، بس كمان عم نشتغل على البنوك حتى نوسع يعني اكبر عدد ممكن، لانه حتى ال logistics ممكن يطبق بالبنك بقسم الاعتمادات وال facilities. ففي already عندنا بنك الاتحاد، وفي عم نشتغل حتى نزيد عدد البنوك طبعا as partners، وفي شركات كبيرة auditing يعني هي لطلاب المحاسبة عم بيستفيدوا يعني منها كثير. Yes. يعطيك العافية دكتور، شكرا. في سؤال على ما اعتقد موضوع النفقة اللي بتكون على الطالب او الكلف مش واضحة، فبرضه وردنا كمان سؤال انه هل البرنامج مغطى كامل كنفقات الطالب، وفعليا ايش هو المبلغ اللي بيكون مطلوب من قبل الطالب، يعني بغض النظر عن موضوع التدريب او الجانب الاكاديمي، بس على ما اعتقد انه السؤال هو فعليا ايش الكلفة اللي ممكن تترتب على الطالب اذا كان بده يدرس البكالوريوس تبعه عن طريق ال dual studies program. هو ما في كلفه على الطالب، هلا الطالب بيدفع ساعاته المعتمدة يعني as usual، بس لما ينخرط ببرنامج ال dual study الشركات عم تعطيه ال minimum، الحد الادنى من الرواتب يعني، وفي شركات بتعطيه اكثر يعني من 240 لفي شركات ممكن تعطيه 450 دينار بالشهر. فالطالب ما عليه كلفه، الطالب بالعكس هو يعني بيندفع له، بالعكس يعني الطالب ما بيتكلف بشيء، ولكن بيدفع ساعاته المعتمدة للمواد الثانية as usual. بس خلال فترة ال3 شهور اللي بطبق فيها بالشركة، بياخذ طبعا يعني salary ما بين من الحد الادنى، ويعني الشركة لها حرية انها تزيد الراتب، وفي شركات عندنا فعلا بيعطوه 400 دينار مثلا، فهو بياخذ الطالب ما في عليه كلفه ابدا. okay، في سؤال انا ممكن اجاوبه مباشرة او تم اصلا الجواب عليه. باي شركة تم تدريب الطالبة سدين؟ بشركه PIL Pacific International Lines، هو وكيل شحن بحري بالاردن. في كمان سؤال هو استفسار انه راتب شهري لمدة 3 سنين ب 200 دينار، وفي حال رفض الطالب عرض التوظيف يحق للشركة المطالبة بهذا المبلغ، يرجى التوضيح. هلا المفروض انه الطالب ياخذ راتب بالشهور اللي هو already عم بيكون موجود فيها بالشركة، صحيح دكتور؟ yes، ياخذ عن 3 شهور. yes. وبالنسبة للجزئيه الاخيرة انه هو في حال رفض الطالب عرض التوظيف، او ممكن توضح لنا اياها؟ لا، هاي مش عارف، هاي مش موجودة بال contract، بعرفش هي يعني راح مش موجودة، يعني بعرفش ريناد يمكن حاطه نقطة، وحكيت لك اي conflict بصير بين الشركة والطالب it will be considered as case by case وما فيش مشاكل. okay. بس هاي النقطة مش موجودة. بس معلش أخ مجد، في الدكتور حسان من الجامعة الألمانية عنده مداخلة please. نعم صحيح، أنا كنت بستنى فيك تنهي عشان أعرف فيه. في معنا الدكتور حسان يونس، رئيس قسم ال logistics في الجامعة الألمانية الأردنية، فهو عنده مداخلة، وتفضل مشكورا دكتور حسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويعطيكم العافية جميعا. حاب أشكر الجميع، زملائي بالجامعة الألمانية الدكتور عماد وزميلتنا ريناد وشركائنا من الشركات المختلفة اللي معانا بهذا البرنامج، وأكيد يعني طلابنا الأعزاء جميعا. جهودكم مشكورة لتسويق وتشجيع هذا البرنامج الفريد من نوعه في الأردن، برنامج الدراسات الثنائية في الجامعة الألمانية. ومرة ثانية جهودكم جبارة، جهودكم مقدرة ومثمنة ومشكورة. ورسالة بسيطة يعني لأعزائنا الطلاب، يعني اختياركم لهذا البرنامج أكيد اختيار موفق واختيار صحيح بالاتجاه الصحيح، وبشجع الطلاب الجدد يعني ينضموا لهذا البرنامج وينضموا لهذه الجامعة، الجامعة الألمانية. في quote يعني عالق بذهني، the best way of learning is learning from the best. فبتصور يعني جامعتنا الجامعة الألمانية الجامعة الوحيدة اللي بتتفرد بهذا البرنامج اللي هو برنامج الدراسات الثنائية، اللي بيزود الطالب بالمهارات الأساسية اللي بيحتاجها لسوق العمل. أكيد اليوم سوق العمل سوق صار منافس جدا، يعني الدراسة النظرية لحالها أكيد يعني مش كافي بأي شكل من الأشكال، لكن اقتران هذه الدراسة النظرية بتطبيق عملي داخل هذه الشركات يعني بيعطي هذول الطلاب يعني مهارات وميزات بتخليهم يتميزوا عن المنافسين الثانيين. مرة ثانية جزيل الشكر للجميع، يعطيكم ألف عافية على هذه الجهود الجبارة، ونتمنى لكم التوفيق. شكرا كثير دكتور حسان. شكرا جزيلا دكتور، يعطيك العافية. احنا نثمن مداخلتك ويعطيك ألف عافية. يعافيكم جميعا، شكرا. على ما أعتقد في عنا برضو في message برضو من هبة أبو غزالة ممثلة شركة ميناء حاويات العقبة. ال message: I would like to thank you all for this useful meeting and taking us through the program. يعطيكم ألف عافية، وإن شاء الله إنه نكون وصلنا الرسالة المرجوة من هذا ال event. برجع أنا بدي أتحدث أولاً كطالب أو كخريج تخصص علوم لوجستية من الجامعة الألمانية الأردنية. بصراحة إحنا بنثمر وبنقدر الفرصة اللي أتيحت لنا نكون إحنا خريجين بشهادة بكالوريوس بتخصص العلوم اللوجستية من الجامعة الألمانية الأردنية، وعلى حسب خبرتنا بالقطاع بالمجال العملي في هذا القطاع، فأنا بأكد من وجهة نظري أنه فعليا ال dual studies program، برنامج الدراسات الثنائية، راح يكون هو في له great added value، واذا فعليا ما شعرنا فيها خلال السنة سنتين، انا متاكد انه راح نكون حاسين بالاثر الكبير إلها خلال السنوات القادمة، وراح تكون هي سبب من اسباب رفع كفاءة هذا القطاع بالاردن. شكرا جزيلا. وبحب برضو انوه انه راح نعرض على صفحات JLN ال record لهذا ال webinar، عشان حتى اي حدا ما كان الوقت بيناسبه او عنده اي interest بكل المعلومات اللي انطرحت بهذا ال webinar راح تكون available للجميع. يعطيكم الف عافية. بنحب نشكر مرة اخرى الدكتور رالف نائب رئيس الجامعة الألمانية الأردنية. بنحب نشكر كافة المتحدثين جميعا وجميع القائمين على برنامج الدراسات الثنائية في الجامعة الألمانية الأردنية. يعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا. الله يعافيك مجد، بس معلش أعتذر لأنه كان في شوية صوت خارج عن السيطرة صراحة، إن شاء الله ما يكون أثر سلبيا على ال presentation، وبعتذر طبعا اعتذار شديد. ما في أي مشكلة، يعطيك العافية دكتور، يعطيكم العافية جميعا، وإن شاء الله إنه راح يكون في ال great effect وفي positive feedback من هذا ال event، وإن شاء الله نلحقه ب events أحسن وأحسن إن شاء الله. يعطيكم العافية جميعا، شكرا شكرا للجميع ويعطيكم العافية. يعطيكم العافية، يعطيكم العافية، شكرا.